الدكتور باسل أورفلي. ما رأيكم دكتور؟ أنتم كيف يمكن أن تفككوا لنا المشهد؟ نعم، مساء الخير، تحياتي للجميع. مساء النور. أنا برأيي انتظر داعش 11 شهر من عمر العهد الجديد. بال11 شهر الماضيات ما شفنا أي عملية غير عملية كنيسة الدويلعة اللي صارت بالشام ضد الأخوة المسيحيين، وكنيسة الدويلعة، وعملية فاشلة ما نجحت هي باستهداف مقام السيدة زينب، وما نجحت. يعني خلال 11 شهر داعش ما عمل أي عمل في مناطق سيطرة الحكومة السورية بهالفترة كلها إلا للفترة الأخيرة، يعني تقريبا لل20 يوم الأخيرة. هلا إذا بدنا نسأل بعضنا هالسؤال، ليش داعش استمر طول هالفترة هاي ما عمل أي عمل للفترة الأخيرة، وبدأ في 5 محافظات؟ يعني بدأ في 5 محافظات يقال عنها محافظات موالي للحكومة السورية، أو من بيئة الثورة، أو يعني من الطائفة السنية. أنا برأيي أنه داعش كان عم يراهن على فشل الحكومة السورية، مثل ما كانت عم تراهن قسد، أو عم يراهنوا التيار الهجري أو الفلول بالساحل. كمان أحد الأعداء الرئيسيين للعهد الجديد هو تنظيم داعش، كان عم يراهن على فشل حكومي في بدايات عهده، أنه بالتأكيد التقارب مع الولايات المتحدة اللي راح يؤدي لرفع العقوبات، هذا راح يعمل شرخ بينه وبين القاعدة، الحاضن الصلبي العسكرية للحكومة الجديدة، واللي أغلبها هلا هي انضمت لوزارة الدفاع ووزارة الداخلية. وكان عم يراهن على توقيع اتفاق أمني مع إسرائيل، وبيكون على الحكومة صعب تبريره لقاعدته. وكان عم يراهن على الفشل في تطبيق أحكام الشريعة الإسلامية، اللي هلا نحسن مثلا اللي كان يجي على الشام قبل سنة، هلا مثل ما بيجي بشوف نفس الشيء. فكان عم يراهن على تقليب الحاضنة الشعبية على الحكومة الجديدة، وبالتالي هو كان مرتاح. كيف يعني نفس الشيء؟ ما فهمتوها. كيف يعني نفس الشيء؟ نعم. اللي بيروح على الشام من سنة بيشوفها اليوم نفس الشيء. يعني قصدي اللي داخل إلى دمشق الآن ما بيلحظ في تغير بين يعني بالحياة الاجتماعية. قصدي أنا كان تنظيم داعش يراهن على شرخ بين القاعدة وبين القاعدة المسلحة. شوف، تنظيم داعش ما بيراهن على الشعب أبدا. تنظيم داعش بيراهن الشعب، بيعتبروا قوة يعني صامتة مقموعة ممكن تعمل. بيراهن على القوى المسلحة الفاعلة، يعني اللي بيفجر حاله واللي بيساوي عمليات، هاي القوى. فكان عم يراهن انه راح يصير فشل. يعني الحكومة السورية اثبتت انه هي حكومة عم تسعى لبناء دولة مدنية، ما تدخلت بالحرية الشخصية للناس، ما حاولت تطبيق نماذج ما بده الناس، يعني تاركين الناس على راحتهم. اللي بده يلبس على كيفه، اللي بده يصلي على كيفه. فهذا كان عم يراهن داعش، عم بيقول أنا في عندي رصيد رح يجيني، ليش أستعجل؟ جميل. لكن تبين له بعد السير ب3 لقاءات مع الرئيس الأمريكي، بين الرئيس السوري والرئيس الأمريكي، ورفع العقوبات وانضمام سوريا إلى التحالف، وما في تذمر شعبي من المحادثات مع إسرائيل، ولو المحادثات المباشرة اللي جرت بين معالي وزير الخارجية والمسؤولين الإسرائيليين حول الوصول إلى، كان في قناعة عند كل الناس أنه نحن بضرورة وعدم تخطيء الحكومة بالتفاوض مع إسرائيل. فانتقل بالفترة الأخيرة، بالشهر الأخير صرنا نشوف عمليات كبيرة له، فقرر يتحرك لأني المراهنة تبعيته فشلت، وما صار الشرخ اللي كان عم يراهن عليه. طيب. بين القاعدة العسكرية والشعبية للحكومة الجديدة وبين الحكومة نفسها. طيب، هناك الكثير من الأسئلة. يعني أنت دكتور باسل طرحت مجموعة من النقاط التي تثير ربما الكثير من الأسئلة، وهي نابعة من أساس التنظيم وأساس فكر الحكومة اليوم. سأسألك عنها طبعا بالتفصيل، ولكن من الحكومة السورية اليوم التي نراها وتنظيم الدولة، هل هناك صراع
أفكار، صراع مناهج، أم أن الموضوع هو فقط لمحاربة تنظيم الدولة هكذا، يعني لأنه يعني مصطنع مخترق، ما بعرف اسميه كما شئت. نعم، أنا باعتقادي أقدر جهة قادرة على محاربة التنظيم الدولي هي الحكومة السورية وحاضنتها الشعبية. هلا نحن إذا بدنا نقول ليش التحالف دولي، قبل سوريا كان في 89 دولة، صار له 10 سنوات في مساحة 40 ألف كيلومتر مربع اللي هي الجزيرة العربية السورية، وبالعراق اللي كان فيها حليف أرضي، هو قصد حليف أرضي للتحالف، شريك محلي للتحالف الدولي، هو قصد 10 سنوات وما زال التنظيم قوي. يعني وما زلنا بنسمع انه كل هالجهود اللي بذلت وهالمليارات اللي دفعت وما زال، يعني اذا بدها تضل الولايات المتحده عم تشتغل مع قسد بهالطريقه هي ممكن تضل 100 سنه عم بتحارب التنظيم. نفس الشيء بالعراق، الشريك المحلي للتحالف الدولي كان قوى الحشد الشعبي اللي كانت هي فشلت في محاربه التنظيم الدولي في العراق. ما بتنجح الحرب على تنظيم الدولي الا تكون الحاضنه الشعبيه موالي للجهه اللي عم بتحارب هالتنظيم. هلا ممكن قسد وممكن الحشد الشعبي مع التحالف الدولي يعملوا محاربة أمنية لتنظيم الدولي، لكن السوريين نحن أصحاب البلد اللي بتمثلنا حكومتنا وجيشنا وقوات وزارة الداخلية، نحن بنعمل مكافحة للتنظيم، وفرق كبير بين المكافحة وبين المحاربة. نحن ما بنشتغل فقط أمنيا، نحن بنعمل مثلا في مسارات أخرى مع المسار الأمني. ما بيكفي محاربة الأفكار في العنف فقط، وإلا التنظيم راح يضل يولد. وهلأ مسيطر على أجزاء من أفريقيا، وممكن نشوفه في سيدني، شفنا أمس في سيدني عم بيستلهم أفكار داعش، وممكن نشوفه في أي دولة تاني. نحن السوريين ممكن نحط مسار اقتصادي بامتصاص البطالة وفتح فرص على عمل للناس، ممكن نعمل ندوات توعية ومحاربة الفكر بالفكر وإزالة الغشاوة عن الناس المعتقدين هالفكر التفكيري هالظلمي برجال دين من جلدتهم، بيحاججوهم بالحجج اللي هن عم يطرحوها، واللي عم يضطر واحد يفجر حاله مشان فكرة تم فهمنا غلط. فلذلك الحكومة السورية والحاضنة الشعبية تبعتها فيها تعمل مكافحة لتنظيم داعش خلال فترة محدودة، بيحطوا خطط توعوية واقتصادية وأمنية ممكن نقضي على التنظيم كله. بينما القوى الثانية اللي عايشة على وجود داعش واللي عم تسترزق من وجود داعش واللي أساس وجودها هو داعش، هاي ما راح تحارب داعش. في تصريحات رسمية وفي تسريبات كتير انه في تهريب سجناء من الهول، منهم كان اللي فجر كنيسة الدولعة بالشام، ومنهم الشاب اللي ساوى عملية تدمر، المجرم هذا اللي سوى عملية تدمر مفكر هجنة. إذا بتطلع على الطرف المستفيد، طبعا المستفيد داعش وقسد والخزان تبع داعش اللي موجود عند قسد في السجون، سهل تهريبه بأي فساد، أو هذا حتى بيكون قرار سياسي عند قسد بالوقت بدل الضايع بعد سوريا ما أخذت بعد ما صارت شريك طبيعي للتحالف الدولي، وبالتالي انتفى شريك الضرورة. قسد كان الشريك ضرورة بمرحلة من المراحل، بنعرف احنا شلون صارت، ولكن هلا الحكومة السورية بشعبها وبأجهزتها وبشرعيتها هي الشريك الطبيعي لمحاربة هالتنظيم والفكر، لأني أكثر حدا عم يتأذى من هالتنظيم هي الدولة السورية والشعب السوري والتحالف الدولي. عارفان هالموضوع هيك صاير، وما راح يتأثر مثل ما قال الأستاذ أسامة، ما راح يأثر عملية هون وعملية هون. طبعا جهاز الاستخبارات، جهاز وليد السوري عنا عمره ما صار سنة، وقوات الأمن الداخلي ما صار عمره سنة. بصير اختراقات، بصير تسربات، ولكن في تحالف استراتيجي حقيقي بين سوريا والولايات المتحدة والتحالف الدولي لمكافحة داعش وليس لمحاربة داعش. وتجفيف منابع الإرهاب كما هو المصطلح. نعم. أنا بدي أعقب على عملية عين الصقر بعجالي. عين الصقر تمت يوم الجمعة. 80 غارة على مواقع داعش. داعش ما عنده انتشار. داعش هلا ممكن تكون على مواقع قسد، ما بنعرف، يعني ممكن تكون على مواقع قسد.
إيه، ان شاء الله. داعش ما ظل عنده سيطرة مكانية او اماكن تجمع. انا باعتقادي يوم الاربعاء استقبلوا الجنود الامريكان قتلى من سوريا، يوم الخميس تم رفع العقوبات بتوقيع الرئيس الامريكي، ويوم الجمعه هذا عنوان بدايه جديده لسوريا. التوقيت مهم هون، انه بدايه جديده للتعاون بين سوريا والولايات المتحده. انا بعتقد انه في بهالفتره بين الحادث تدمر تم توقيف حوالي 24 داعشي، وتم الحصول منهم على معلومات في بالبادية السورية أماكن تخزين لوجستي، في محلات فيها وقود أو محطات في مستودعات ذخيرة، خاصة السلاح اللي تركه جيش الأسد وهرب كله خباه داعش. فما معقول في ناس بيقولوا أنه كانت والله هني قال وزير الدفاع الأمريكي هي عملية سار، ولكن هي عملية ضربة حاسمة لداعش، لأني أخذوا معلومات من موقوفين، المعلومات تازة من الموقوفين 24، وحددوا الأماكن وقاموا بتدمير القواعد اللوجستية. داعش منتشر في المدن، سهلة الحركة، في سهولة بالاختباء في أطراف المدن، ولكن السلاح والذخيرة والمحروقات والأغذية هاي كلها بتكون في كهوف بالبادية السورية. أنا بعتقد تم تدميرها. أما بالنسبة قسد يعني هي دائما، يعني هي الحكومة السورية والحكومة التركية من 10 آذار بيعرفوا طبيعة هالتنظيم هذا، فهني بس بدهم يقيموا الحجة عليه قدام الأمريكان. يعني إقامة الحجة عليه هذا التنظيم مثل نظام الأسد. الكيس الخضار أو كيس الأكل المعلب ما بيحسن بيعمل إصلاح، ما بيحسن بينفتح على الآخر. يعني تنظيم ما انفتح على الأحزاب الكردية نفسها، ولا انفتح على حزب عربي، يعني هو حزب، هو قوات ديمقراطية، هو ديكتاتوري. فكلهم بيعرفوا والأمريكان بيعرفوا أنه هذا التنظيم تنظيم دون الدولي، موالي لإيران، موالي، هي قياداته كلها قياداته حزب العمال الكردستاني، وعم يقدم حاله ند الحكومة السورية، وعم يطلب مطالب بده يرجع من الصفر. يعني بده يحكي باسم الجمهورية، بده يغير. يعني نحن في عنا اتفاق من 8 نقاط للاندماج، خطوط عريضة واضح. لو انه بده يصير اي بادرة حسن نية من تنظيم قسد كانت صارت. انا بعتقد انه بعد ما راهن على تمرد الفلول تنظيم قسد، وبعد ما راهن على تمرد الهجري بالسويدة، ما ضل قدامه إلا هلا في الوقت الحاضر بالأوقات الضيقة كتير، إلا أنه يعني يحاول يستجر الحكومة السورية لمعركة، وممكن هو يعني يصير فيها بعض الأخطاء اللي حدثت في المعارك السابقة. يعني هو بده هذا طوق النجاة الوحيد له لحتى ينشر مظلوميات، وممكن يعمل هو انتهاكات. يعني اني بيلبس ناس من عنده زي عشائر وفزعات وبيحكوا بيصوروا. هذا طرق النجاة الوحيد له. خاصة اليوم في تصريح لمظلوم عبدي، يعني في باليأس بعد ما طلعت أخبار إيران، عم بيقول نحن بالعكس عام 26 رح يكون عام توحد الأكراد في الدول الأربعة. يعني هذا الحكي بيحكيه إنسان يائس، فشل من كل الوسائل الدبلوماسية، فشل حتى في الاحتواء أو في بقايا الدعم الأمريكي له. عم يهدد دول المنطقة كلها بالتفكك، وعم يعطي معنويات لشعبه. أنا بعتقد القوى الناعمة فكفكة براء قسد رح تكون من قبل الحكومة السورية، والحكومة السورية شاطرة بهالموضوع مع المطرقة التركية اللي عم يلوح فيها التصريحات المتسارعة والعنيفة من مسؤولين الأتراك. المطرقة التركية كتير قوي، لكن رح تصير بإذن الله ما رح يصير دم كتير، رح يصير انشقاقات كتير كبيرة. بتضل هال5000 واحد البي واي دي هن الوحيدين في القامشي، والولايات المتحدة ما بدها غير 5000 واحد من الجماعة اللي دربتهم لمكافحة الإرهاب، واللي من كل القوميات، كرد وعرب وآشوريين احترافيين. هدول ممكن ضموا لجيش سوريا الحرة، جيش سوريا الجديدة، بيتبعوا لوزارة الداخلية وبيساعدوا الحكومة السورية بالحرب على الإرهاب، وما بيكون لهم لا أجندة إدارة ذاتية ولا أجندة روج آفا ولا شيء. كان مظلوم عبدي اليوم يائس، كان عبارة عن إنسان معتوه عم يحكي إنه نحن روج آفا بدها تتجسد بالدستور السوري. يعني بدنا نحن نحط له بالدستور
السوري الدائم مادي على روج آفا بالذات سماها هيك للاستفزاز، يعني عم يسميها للاستفزاز، وبده وحدة الكرد في الدول الأربعة، وبده يحطم الشرق الأوسط، وهو عبارة عن مجموعة مرتزقة سماهن الرئيس ترامب بولاية الأولى هن أسوأ من داعش، وهن مجموعة مرتزقة. وأنا بعتقد بس للتعقيب بعد موضوع تدمر، يعني هن يعني حاولت قسد تحرج الحكومة السورية. الولايات المتحدة راح تخفف من تواجده على الأرض، ما راح تخلي إذا في 2000 جندي راح يضلوا 1000، ما راح نشوفهم على الأرض، راح تكتفي بالدعم اللوجستي والدعم الاستخباري وتدريب القوات السورية، وما راح يصير أي خطأ بإذن الله إنه حدا يشوف جندي أمريكي على الأرض وممكن حدا يستهدفه ويحرج لنا علاقته مع الولايات المتحدة. الولايات المتحدة منسحبة من سوريا، بهمها ال5000 هدول اللي بتضمهم لوزارة الداخلية لقوات مكافحة الإرهاب، ومنقول لهم هارد لك لتنظيم قسد، اللعبة خلصت. طيب إذا يعني هذا، لكن دكتور باسل ربما يكون عنده، هل هم سوريون هؤلاء دكتور؟ نعم، أنا بدي أعلق بس على تفضل. وحدات حماية المرأة، هالعدد الكبير 10,000 هن حاولوا بدعم غربي، بدعم من بعض تقديم صورة للمرأة بشكل بينافي المرأة العربية السورية السنية، خلينا نحكيها الشرقية. يعني المرأة حاولوا يصوروا انه هن البنات اللي عندهم اللي عمرهم 15 و 16 سنة لهم صور على البيكي سي على الرشاشات المتوسطة، وانه هن مقاتلين ومثلهم مثل الرجل، بينما حاولوا بهالمشهد يسقطوا انه المرأة العربية السنية بحجابها وبتربية اولادها وباغلب الاحيان اما بتكون عم تشتغل بوظائف المرأة بالتعليم وبالجامعات وبالمنظمات، او بتكون طبيبة ومهندسة، او بتكون ست بيت. حاولوا يقدموا انه المرأة العربية السنية داعشي والمرأة الكردية هي مقاتلة واخذت حقوقها، ما دام اخذين حقوقهم عم بيحاربوا ما في داعي لحمايتهم، بدهم يحموا رجال منهم، يعني هن قوى مسلحة. انا باعتقادي ما في حدا سوري منهم، ما في حدا سوري. هذا تنظيم اوجلان تنظيم قومي عقائدي عابر للحدود، أممي، يعني حتى ما هو قومي. القومية كده هو يدعو إلى الأمة الديمقراطية، والقومية الكردية بيستغلها استغلال، بيدعو للأمة الديمقراطية، وضحكوا على بعض العرب بهالأفكار هاي، ولكن هو تنظيم عابر للحدود، ما عنده مشكلة. يعني نحن وقت اللي بيقولوا الأتراك، ليش الأتراك عم بيتدخلوا بالشأن السوري؟ يا أخي أنتوا رافعين علم أوجلان، الإرهابي الأول عند الأتراك والمحكوم بالمؤبد، وعم ترفع صوره وبتطبقوا مبادئه، وحلمكم انه افكار اوجلان والتطبيق كردستان واستئصال الاناضول من تركيا. فمن حق الاتراك يقوموا باي عمليه، خاصه في حكومه شرعيه في دمشق بتطلب تدخل وفق اتفاق أضنا. أنا في بعض الروايات قالوا أو بعض الأخبار المتداولة أنه كانت 5 و15 و20 كيلومتر بالاجتماعات الأخيرة تم تعديلها. هاي حكومة شرعية بتطلب تدخل من حكومة شرعية مجاورة بمساعدتها. وما ننسى يوم اللي كانت قوات ردع العدوان عم تتقدم وبدها تحرر دمشق، هني سلمون النظام دير الزور، سلمون مدينة دير الزور، فكان التهديد التركي ان ما طلعوا من دير الزور خلال 24 ساعه راح يجتاح القامشلي. طلعوا تركوا دير الزور بانشغال قوات ردع عدوان، وقتها كانوا بدهم يفرضوا يطردوا النظام من دمشق من الساحل. هني ما عندهم مشكله في الجنسيه، يعني انه انت بتكون سوري الا بتكون عراقي، هني جنسيتهم امميه، بيعتبروا حالهم امميه، وعم يسعوا لتطبيق مبدأ الأمة الديمقراطية. طبعا هن عصابات مأجورة بالآخر، عصابات مأجورة بيسيطر عليهم فئة مكروهة من الأكراد ومكروهة من العرب، هن الأكراد العلويين بالذات. يعني الأكراد اللي بيقولوا إنه صايرين هاي الفئة اللي أسس هالتنظيم زرعوا مشان يكون عبارة عن أداة. الأكراد طيب اللي بيمثلون تنظيم البيكيكي راح يضلوا أدوات، لأن إذا حققوا أي شيء ما بقى بيصفوا ادوات. هني بدهم اياهم القوى اللي كانت عم تدعمهم. اسسهم حافظ اسد 81 78 عبد الله اوجلان. لكن دكتور باسل، ما بعرف اذا عم تسمعني، يعني انا بدي اسالك انه انت اليوم تتحدث عنهم
وذلك لأنكم أنتم يعني من تعارضون قسد لا تؤمنون بالديمقراطية. هذه قوات سوريا الديمقراطية، لأنكم أنتم يعني من تعارضون قسد لا تؤمنون بالديمقراطية. هذه قوات سوريا الديمقراطية، وأنتم لا تؤمنون بحماية المرأة. المرأة عندكم يعني كما توصف في إعلامهم كذا وكذا، ولا تؤمنون بتلك يعني المنظومة التي تحكم بمنطق الدولة، وأنت الآن تقول عنهم ميليشيات. يعني كيف ممكن نفهم هذا الأمر؟ ليس هناك تناقض يعني بين الشعارات، بين الأسماء البراقة وما يطبقونه، وكذلك الأمر بين ما تصفون به حضرتكم هذه الميليشيات؟ نعم، هني اختاروا الاسم على عجل. يعني هني وقت اللي بيكون موجود بالاسم قوات سوريا الديمقراطية، ما في قوات عسكرية، كانت ميليشيا وان كانت قوات نظامية بيكون فيها ديمقراطية. القوات بغض النظر عن توصيفها بتكون منضبطة، وما في ديمقراطية بالميليشيا وبالقوى مسلحة. يعني كلمة ديمقراطية وقت اللي حطوها في مكان، اما واحد ما هو عربي كتب لهم اياها، او واحد امريكي يمكن بظن، بعدين طلع واحد مسلماني ابن عمه لبابل طالباني اللي حبس يعني انت تقصد انه فهو عندما ما في ديمقراطية نعم في اي قوة مسلحة. انت تقصد انه مثلا لما يدخلوا معركة دكتور، تقصد عندما يدخلون معركة مثلا بيجوا هيك العناصر بيعملوا مجلس شورى انه مثلا يطلق الرصاص ولا لا، نوقف ولا لا؟ وانا بدي اقول لشعبنا ترى نحن حاربناهم مرتين، مرة في نبع السلام ومرة في غصن الزيتون. هني بروزة ومقاتلين غير أشداء، وما خاضوا معركة حقيقية. هزمونا بريف حلب الشمالي وقت اللي أخذوا عفرين، وصلوا حلب بريف حلب بالضغط بالأرض المحروقة الروسية. وهني ما حاربوا تنظيم داعش، ولا بإمكانهم يحاربوا تنظيم داعش، كانوا بس عم بيستلموا الأرض وبيسرقوا وبيعفشوا البيوت اللي بقياني. التحالف الدولي حرق لهم الأرض من عين العرب للباغوس. هاي الأرض كلها حرق التحالف الدولي. لا خاضوا واحد من داعش بيهربوا كانوا منهم كله. فهني لا حاربوا داعش ترى ولا المقاتلين. يعني حتى هني في المقاتلين جربناهم بغصن الزيتون، حررنا عفرين منهم، ما خربنا بيت ولا كسرنا بلور، واخذنا نبع السلام 4 ايام. اهم مدينتين عندهم مثل اللي بيسموها روج افا، اخذناها 4-5 ايام، وهي قوات الثوره السوريه اللي كانت عم بتحاربونها بدعم تركي. ولكن هن مقاتلين غير اشداء، بيحكوا بال100,000 و150,000. بكره هاي بس مشان صرف رواتب وسرقه للقاضي تبعيتهم. بكره بدوب الثلج وبباب بنشوف ما في 10-15,000 منهم، وكل رواتب وهميه عم يقبضوها من هالنفط السوري، من خيرات هالنفط السوري اللي عم يسرقوه، واللي كانوا يبيعونا انه هون نحن بالشمال يبيعونا برميل النفط اغلى من سعر الاوبك، وهو نفط سوري مسروق كنا مضطرين نشتري نحن منهم. واللي هن ما عملوا بنيه تحتيه، ما عملوا مدارس. نحن بإدلب كان عندنا جامعات، ونص عدد جامعة إدلب كانت من البنات اللي هن بيتهموا انه حمايه المراه. وكان عندنا كليه اعلام وكليات قانون وكليات طب وصيدلي، وهن ما عمروا مدرسه. حتى المدارس بيعدي منهم بيعدي السياره على الشارع، يعني ما لهم سور. حتى مدارسهم سرقوا، ما عندهم بنيه كهرباء، ما عندهم بنيه طرق، ما عندهم نظام صحي، ما عندهم اي شيء. عباره عن مجموعه لصوص عم بيسرقوا ابار هالنفط. اذا كان باول حركه بناخذ ابار النفط منهم، ما بيضل عندهم وقت ما بيدفعوا $200-300 او هالسرقه، ما راح تلاقي ولا واحد معهم. ما عملوا اي شيء، بس شاطرين ينزوا عقد اجتماعي وبيبركوا كان مليون بسموهم شعوب سوريا، بيساوي لي الحسكي شعب، والرقة فيها 10 شعوب، وبيعملوا وحكي فاضي. عبارة عن انه جماعة كانوا معتمدين على الدعم الغربي ومعتمدين على انه نظام الاسد باقي وايران، وهن طالما نظام الاسد وايران باقيين راح يكونوا موجودين. بسارت الرياح بما لا تشتهيه سفن عدم، وتحول رئيسنا الرئيس احمد الشرع من مطلوب اول للولايات المتحده
اللي هني كانوا عم يراهنوا يغلط اكثر بعد ما وصل للشام، للحليف الاول للولايات المتحده في المنطقه. سوريا تمشي في البوصله الدوليه، قصد الى مزابل التاريخ. الحليف الوحيد، الحليف الموثوق للولايات المتحده الامريكيه هو الرئيس السوري والحكومه السوريه والجيش السوري والشعب السوري اللي بده يبني حياته بعد ما رفعوا لنا العقوبات. لازم يفهموا العمى السياسي والجهل السياسي والغباء السياسي واقف لهم الوقت كتير قليل. نحن سوريا رفعوا عنا العقوبات بدون اي شروط. الغرب والولايات المتحده عم يعطونا فرصه لنضم الشعب السوري اللي موجود تحت، اللي محتلين قراره، نضمهم كلهم لعنا ونعمل تنميه سوري في كل المحافظات. يعني هاي الاموال اللي عم توزع بكره كمان بنعمل حمله دعم للرقه وحمله دعم كمان للحسكي واخوتنا الاكراد، اهلنا اللي مختطف قرارهم 500 الف كردي هرب من قسد، ان كان بالتجنيد الاجباري وان كان مختلف معهم سياسيا. هرب من قسد 400 الف بتركيا و100 الف صاروا في اوروبا. حتى الاكراد اللي بيدعوا حمايتهم هربوا منهم. مره بنشوفهم بيمثلوا الاقليات، بيجمعوا بيجيبوا غزال والهجر بيحطوا هالترويكا هاي، ومره بيقولوا بيمثلوا شمال شرق سوريا ما فيهم العرب، ومره بيقولوا انه هني نفسهم هني بيقولوا بدنا الحقوق الكرديه. يعني شو ابن دير الزور والرقه بده يحارب اهله السوريين مشان حقوق الكرديه، يعني العربي بالرقه او الاشوري بالرقه، او بده يحارب الاهل السوريين مشان الحفاظ، مشان يغير اسم سوريا من الجمهورية العربية السورية إلى الجمهورية السورية. اللعبة انتهت والثلج عبيدوب، وإن غدا لناظره قريب راس السنة جاي، إما الحرب أو الاستسلام. طيب دكتور باسل ابقى معي لو سمحت. ممكن أن يحصل هناك ضغوط معينة تفضي إلى يعني اندماج قسد في نهاية المطاف، وهذا ما تعاملت به الحكومة منذ اليوم الأول. نعم، أنا بعتقد الوقت فات، كانت في يعني كان اوقات قبل ابكر من هيك لو بده يصير، حتى يعني ما في حسن نوايا بالتصريحات. لو في بوادر بناء ثقه ممكن كان يسلموا ابار النفط، ممكن كان يسلموا الادارات. هلا لا، بدهم يشغلوا مطار القامشلي مشان بقى يسافروا على كيفهم، وبدهم مربعات امنيه، بالمربعات الامنيه تحط له هجرة وجوازات والسجل المدني والسجل العقاري مشان ياخذوا الوثائق ويخففوا من تذمر الحاضنة الشعبية. يعني هني ما عندهم لا وثيقة ولا ورقة. أنا بعتقد أنه ما راح تركيا راح تكون عامل مساند جوي في أي هجوم، وإن شاء الله ما يصير هجوم. لكن في المرحلة الأولى راح تروح الرقة ودير الزور كاملة، وراح يصير التفاوض والاندماج وكل هالحكي وقت اللي بينحازوا للحسكي، لمحافظة الحسكي أو أجزاء منه. لكن الرقة ودير الزور على رأس سني، أنا باعتقادي هدول يعني راح يكونوا راح يرجعوا للدولة السورية، وراح يكون هجوم للتشتيت من 4-5 محاور، ما عندهم قوات لحتى تهاجم. والولايات المتحدة حذرتهم بالمساس والعبث بسجون داعش، وانه راح تقصف اي مكان. ممكن الاتراك يعملوا انزال على مخيم الهول والسجن الجويراني، يأمنوا المناطق المحتجزين لداعش. ولكن انا بعتقد الحكومه هذا الشأن بضل شأن سوري يعني بالدرجه الاولى، مع انه الاتراك حلفائنا. ولكن انا بعتقد الرقه ودير الزور قريبا بالشهر الاول الى الدوله السوريه، وما تبقى من قسد ممكن نحكي معهم بمحافظه الحسكي. شكرا جزيلا لك دكتور باسل الأورفلي، الكاتب والمحلل السياسي، ضيفا عزيزا دائما في برنامج سوريا الآن على شاشة القناة التاسعة. أنا أشكرك جزيلا.